بعد ما الحمد لله نزلنا فيديو شرح موقع اب وورك كامل في 40 دقيقه، وصل الحمد لله ل 150 الف مشاهده في اول شهرين ليه. كنت بشوف معظم الكومنتس اللي جات لي عباره عن ايه، وكان من اكتر الاسئله اللي اتسالت انه يا ريت تجمع لنا تريكات سريعه فرقت معايا انا شخصيا على الموقع في رحلتي عليه في خلال السنين اللي فاتت. وتقريبا الحمد لله اشتغلت على حوالي 2000 ساعه شغل مع عملاء مختلفه على الموقع. فالفيديو ده هو عباره عن تريكات سريعه فرقت معايا جدا على موقع اب وورك. حاولت اجمع اكبر قدر منهم واتكلم عن كل واحده بسرعه جدا، وممكن كل فتره تستخدم واحده منهم وتجربها، ولو عندك وقت متفرغ جرب اكبر قدر منهم مع بعض، وباذن الله هتنقلك لمكان تاني تماما فهمك للفريلانس عموما وازاي فرصك نسبتها تزيد في المنافسه. فيلا سريعا كده نبدا على بركه الله. اول نصيحه وقد تبان غريبه شويه بس هي اسهلهم واسرعهم وافضلهم، وانا جت بيها وظايف في بدايتي خالص في المجال. اصحى الفجر، صلي وارجع قدم على الوظايف. الحركه دي بجانب كونها فيها ثوابها العظيم بس هي كمان هتقلل لك المنافسه على المواقع كلها بطريقه غريبه. وقت الفجر عندنا كمصريين وعرب هو وقت الساعه 9 ل 10 بالليل مثلا في تايم زون مختلف من العالم، يشمل بلاد زي كندا وامريكا والناس اللي بتدفع فعلا على الموقع وهم اهم عملاء اصلا انت هتلاقيهم. المفاجاه بقى ان معظم البلاد اللي منها ناس بتنافسك هيبقوا نايمين في التوقيت ده، زي مثلا المنافسه بيننا احنا كعرب او حبايب القلب الهنود الباكستانيين. وفي الفترات دي بقى بيظهر احيانا وظائف من عملاء امريكان مثلا او من حد تاني ومستعجل على قبول الوظيفه بتاعته قبل ما ينام، وده عشان يبدا المشروع بتاعه مثلا عليها. فلو انت كنت من اول الناس اللي بتقدم ليهم في الفتره دي ففرصك باذن الله هتبقى احسن بكتير. فجرب الحركه دي ويبقى ارجع لي قول لي فرقت معاك فعلا ولا لا. النصيحه الثانيه، ادخل على منتدى اب وورك الخاص بالكلاينتس وشوف هم بيقولوا ايه عنك كفريلانسر. بيهزقوك يا صاحبي وانت قاعد ساكت مش بتدافع عن نفسك، وبيقطعوا في فروتك كفريلانسر عشان انت مهمل وبتكروتهم مش بتديهم اي اهتمام. على فكره ده حقيقي، هم بيشتكوا مننا جدا. ادخل كده مثلا بص على المكان اللي اب وورك عاملاه عشان يتجمع فيه الكلاينتس اللي احنا بنشتغل معاهم. هتلاقيهم بيشاركوا بعضهم خبرات ازاي تختاروا فريلانسر ابن حلال تشتغلوا معاه، هتلاقيهم بيعرضوا مشاكل واجهتهم مع فريلانسرز تانيين، وهتلاقي منهم اللي بياخد اراء الناس في ازاي يقيمنا ويختار انسب حد معاه. اكيد طبعا هو مش داخل يقيمنا في مهاراتنا لان العميل ده هيبقى اكتر حد ادرى بالشغل بتاعه هو عاوز يخلص ازاي، بس هو داخل يسالهم ازاي يقيمنا كفريلانسر. صدقني يا صديقي تنبهر، هتلاقي نفسك كده مره واحده بقيت قاعد معاهم على نفس الترابيزه، العملاء بتبقى قاعده وبتدردش معاهم كده وتشوفوا الفريلانسر دوت كويس ليه وده كان وحش ليه ونفسهم ايه في فريلانسر احلامهم. حقيقي الحاجه دي هتفرق معاك جدا وهتغير فكرك عن حاجات كتير انت بتعملها دلوقتي وانت تتفرج عليا، والعملاء للاسف بيتخنقوا منها. فسيب لك رابط منتدى اب وورك الخاص بالعملاء في وصف الفيديو، اوعى تدخل عليه دلوقتي. كمل فرجه على الفيديو بتاعي الاول اللي انا تعبان فيه وما تسيبنيش في النص، او روح وارجع تاني يا عم انا هستناك. كلها مستنيين عامة. رجعت. بص انا هخبط لك النصيحه الثالثه كده ورا النصيحه الثانيه عشان هي مكمله ليها بطريقه ما، وهي انك مش بس هتقعد على ترابيزه العملاء وتسمع نقاشهم وهم بيختاروا ناس ازاي، لا ده انت هتبقى رئيس الترابيزه دي نفسها يا عم، وانت بنفسك اللي هتختار حد يشتغل معاك. لان مبروك يا صديقي انت تعمل اكونت كعميل على موقع اب وورك، وهتروح بقى تنزل خدمه بسيطه خالص انت فعلا محتاجها وناوي تقبل حد فيها، ويا ريت تكون خاصه بشغل انت بتعرف تعمله. واتفرج على الناس اللي هتقدم لك وشوف بيعرضوا مهاراتهم ازاي وبيتكلموا عن نفسهم ازاي، وشوف انت هتختار الانسب منهم ازاي، وكمان هتستبعد اضعف حد فيهم في اقناعك ازاي. وليه باكد ان الوظيفه تكون انت ناوي تقبل الناس فيها؟ عشان الناس اللي هتقدم لك بتدفع كونكتس عشان تقدم وبتاخد من وقتها وفلوسها، فاحنا مش عاوزين يبقى حرام علينا التلاعب بمجهود الناس وفلوسها. فالنصيحه دي مع النصيحه اللي فاتت تاثيرهم كبير جدا في ادراكك لازاي تفكر زي العميل بالظبط وانت بتقدم، فتعرف تقدم ايه وتقدم ازاي. لو كنت بقى من اثرياء القوم فالنصيحه الرابعه دي مهمه ليك، غير كده فانا اسف يا صاحبي اني مضطر اقولها لانها ممكن تكون استثمار مهم جدا ليك بعدين. اب وورك فيها 3 انواع للاعلانات اللي ممكن تستخدمهم تدفع فيهم فلوس عشان تحسن من فرص ظهورك او قبولك على الموقع. بص هو مش اعلان انت بتدفعه بفلوس مباشره يعني، بس هو انت بتدفع له كونكتس اللي هي بدورها بتشتريها بفلوس مباشره، فيعني الحقيقه ما فرقتش. المهم بقى ان الاعلانات دي ممكن تكون عشان تخلي البروبوزال بتاعك يظهر في الاول خالص عن طريق مزاد لاول 3 اشخاص يدفعوا كونكتس اكتر، او عن طريق انك تخلي بروفايلك نفسه هو اللي يظهر في الاول خالص، وده لما عميل يبحث على مهاره معينه حد بيعملها، او انك تدفع كونكتس عشان تحط جنبك كده بادج اللي هو انك افيلبل ناو اللي هو انك متاح تشتغل دلوقتي. يعني ممكن تسيبك حاليا من بادج الافيلبل ناو، بس لو كان في شغلانه فيها كذا حد مقدم وانت شايفها مهمه جدا ليك فممكن تجرب حكايه انك تظهر في الاول بالبروبوزال عن طريق بوست بروبوزال. بس انا مركز
هركز هنا على اجدد طريقه دعايه فيهم نازله، وهي انك تعمل اعلان لبروفايلك عشان يظهر في الاول لما حد يبحث عن مهاره معينه. ودي من اجدد مزايا ابورك اللي ضافتها في 2024 واللي فارقه مع ناس كتير جدا. هبعت لك لينك مقال ليها هنا حاليا من ابورك نفسه عشان تفهمها اكتر، ولو فضلت مش مفهومه لكتير منكم فعامل فيديو سريع اشرح فيها 3 انواع من الاعلانات دولت بالتفصيل على الموقع، وازاي تستغل ميزه كل واحد فيهم باذن الله. فممكن بس تعرفني كده في الكومنتس من تحت، وصدقني انا برجع وبقرا الكومنتس كلها، يعني سامحني لو كنت بتاخر في الرد، بس هتلاقيني دايما في الاخر ان شاء الله هكون برد عليك. اما بقى يا صديقي لو كنت مفلس ومشكلتك الاساسيه ان الكونكتس بتخلص بسرعه ومعكش فلوس تشتري تاني عشان تقدم بيهم على شغل، يبقى روح استعمل ميزه انك تجيب شغل بدون ما تصرف كونكتايه واحده، وده لاني مقتنع ان كتير مش مستخدم ميزه البروجكت كتالوج بشكل كافي. في فيديو سابق كنا اتكلمنا عن الفروقات بين مواقع العمل الحر المختلفه، وقلنا انهم نوعين كبار، واتكلمنا ان ابورك بتندرج تحت النوع الثاني اللي هو انت بنفسك اللي بتروح تدور على العميل اللي منزل الوظيفه عشان تقدم له عليها وبتدفع فلوس عشان تقدم. البروجكت دي بقى ابورك ضايفاها جديد عشان تاخد مزايا النوع الاول من المواقع، اللي هو العميل هو بنفسه اللي يلاقي شغلك فيعجبه فيدخل هو بنفسه اللي يكلمك، فبالتالي انت ما صرفتش ولا كونكتايه واحده عشان تقدم، فانت فقط بتعمل بري باكج بروجكتس اللي هو انت مظبط كل حاجه، وقايل هعمل كذا بسعر كذا، ولو هعلي شويه هيبقى بسعر كذا، وكل حاجه بالظبط كانك على موقع خمسات مثلا او موقع فايفر اللي احنا مقاطعينه، والعميل بقى يشوف شغلك يعجبه فيكلمك. فالحق اعمل بروجكت كاتالوج دلوقتي لانها بتفرق مع ناس كتير جدا، ودي عن طريق انك تنزل في صفحتك شويه كده هتلاقي يور بروجكت كاتالوج، لما تدوس على مانج بروجكتس هتلاقي كرييت ا بروجكت، استعملها وانطلق، وتقدر تضيف لحد 20 بروجكت، وباذن الله هتقدر تجيب شغل منها. النصيحه السادسه هتبقى انك تستخدم حاجه مهدور حقها جدا في الموقع، وهي كونسلتيشن، يعني انت تضيف خدمه استشاره للعملاء في ميتنج مدفوع ثمنه، وحاول تخلي الاستشاره دي في اقوى حاجه انت متقنها كمهاره، لانها غير انها بفلوس وناس بتكسب منها كتير، بس هي كمان ممكن تكون سبب في ان عميل يكمل البروجكت كله معاك لو اقتنع بيك في الميتنج اللي تعملوه سوا. وفي كلاينتس كتير بيبقوا مش عاوزين يرموا فلوس البروجكت كامل مع فريلانسر هم مش متاكدين ان مهاراتهم هيعملوا شغلهم كويس ولا لا، عنده انه انا ادفع مبلغ معقول شويه في الاول واخد نصيحه الفريلانسر كامل واشوف افكاره ويعرفني ممكن اعمل ايه ونشتغل ازاي، ده احسن من ان انا ادفع كله مره واحده وانا لسه بستكشف ممكن فلوس تترمي في الارض ولا لا. وليه انا بقول تخليها اقوى مهاره ليك؟ عشان دي هيتبني عليها تحديد الشغل، هل العميل هيكمل معاك ولا لا. فتوضيحا مثلا بما اني بشتغل في مجال اداره قنوات اليوتيوب، فانا بعرض استشارات في تقييم القناه بتاعه اليوتيوب للعملاء بتوعي، واقول له كل الاخطاء اللي ممكن يكون هو بيعملها ونصايح كامله ازاي يبدا يشتغل على قناته بطريقه احسن بناء على نتائجه اللي هو عاوزها. وبالفعل الحمد لله عن طريقها وصلت لاحسن عملاء، العملاء اللي بتستشير في الاول ازاي تشتغل صح، ودول معظمهم يا صديقي بيبقى عميل فاهم ومريح في التعامل، فحاول انك تعمل ده في مجالك وجرب الكونسلتيشن. النصيحه السابعه وهي معلومه بسيطه جدا، انا كنت فاكرها مشهوره لما قلتها في الفيديو الطويل ال 40 دقيقه، بس اتفاجئت ان معظم الناس ما كانوش عارفينها بالفعل، وهي ازاي بدور على اتقل العملاء في موقع ابورك، العملاء اللي صرفت ملايين الدولارات على الموقع، لانك مش سهل انك تلاقيهم نهائي. بس عشان تعمل ده بحركه بسيطه جدا هتغير فقط فلتر البحث من هنا، بدل ما يبقى فلتر باي نيوست هتخليه فلتر باي كلاينتس بين، يعني بدل ما تخلي ابورك تعرض لك الوظائف من ايه احدث وظيفه نزلت للاقدم وهكذا، لا انت هتخليه يعرض لك من حيث العميل صرف كام على الموقع، ويبقى منزل شغلانه متاحه حاليا وانت بنفسك ممكن تقدم عليها، ومن هنا هتلاقي اتقل العملاء في مجالك اللي انت باحث فيهم مترتبين في الاول خالص. عيب الحكايه دي انك ممكن تلاقي الوظيفه نازله بقالها مثلا فتره طويله، يعني هي اسبوع اسبوعين ممكن شهر كمان، ممكن تكون نازله من يوم يومين وتقدم عادي جدا. ونصيحه بقى اصيع، حتى لو لقيت العميل منزل وظيفه من شهر، يعني انا عن نفسي في عملاء كده بروح اعمل لهم سيف للبروجكت بتاعهم، وكل فتره ادخل على الجوب بتاعته وانزل تحت شويه كده عند بيانات العميل واشوف هل في وظائف ثانيه هو منزلها حاليا، فتبقى ظاهره لي تحت اذر جوبز باي ذيس كلاينت، فلو لقيت فيهم حاجه حديثه لسه نازله وانا اعرف اعملها فممكن اروح اقدم عليها. فدي نصيحه خليها معاك، ممكن تحتاجها قريب جدا. النصيحه الثامنه فدي نصيحه ليا انا وانت مع بعض، عشان انا الحقيقه لسه ما استخدمتهاش اصلا، بس بظبطها وهستخدمها قريب جدا باذن الله. الفيديو انترودكشن اللي ممكن تضيفه على ابورك في صفحتك، يلا نحاول سوا نستغله. فابورك عامله انك ممكن تضيف فيديو ليك على صفحتك بتعرض فيه بقى مهاراتك او بتتكلم عن نفسك او اي حاجه انت شايفها هتخدم بروفايلك. في بحث كنت بعمله الشهور اللي فاتت كنت بشوف انجح الناس بيستخدموا الميزه ديت ازاي، فكنت بشوف انهم بيبينوا مهاراتهم بطريقه مش مباشره، فكان منهم اللي بيبين انه ازاي بيعلم الناس المهاره اللي هو بيعرضها على الموقع، فبالتالي كواحد بيعلم غيره فاكيد هو حد تقيل جدا، وده اللي انا ناوي اعمله الحقيقه. فانا في القناه هنا بعلم الناس الفريلانس وازاي يديروا قنوات اليوتيوب، وده اصلا شغل مع العملاء على ابورك. فلما باذن الله هعمل فيديو دوت فناوي اني ابلور اني مش بس اشتغلت مع قنوات تقيله وعملت كذا وخبره كذا، انا ناوي اعملها بحيث ان العميل يقول ده فعلا حد فاهم وبيعلم غيره وعمل كذا وكذا، فبالتالي هيديله تقل شويه اني فاهم في المجال ده. فممكن انت كمان يا صديقي تشاركني افكارك اللي انت ناوي تعملها في الفيديو بتاعك باذن الله، ويلا نعمل
نعمل ده سوا كلنا ونجرب دي، لانها حكايه نافعه مع ناس تانية كتير. ولو خايف من انك تكتب سكريبت فممكن تستعمل حاجه زي شات جي بي تي مثلا في انه يساعدك في افكار الكتابه. ما تخليهوش يكتب لك، انت بس بتخليه يساعدك عشان ما يبقاش فورمال قوي وباين انه مكتوب باي اي. وده اللي احنا محتاجينه، انه يبقى قريب من مشاعر العميل اللي احنا هنحاول نلعب عليها في الفيديو ده. ولو مش تبقى عارف تعبر دايركت وانت بتتكلم انجليزي مثلا، لو مستواك زي حالاتي بنحاول نحسنه سوا مع بعضينا، فممكن تستخدم برنامج زي بيكفو او اي برنامج انت تقدر تكتب له السكريبت على الموبايل وهو يعرض لك الكلام وانت تقرا وانت بتبص على الموبايل، فما يبانش انك بتقرا من حاجه معينه. بس طبعا هتحاول تكون متدرب عشان تبقى متفاعل مع السكريبت اللي انت بتقراه، فهي حاجه تستحق التجربه، فيلا نعملها. بالمناسبه احنا بنصور بحاجه زي دي دلوقتي حاليا، فانا بقرا سكريبت اصلا انا كاتبه ومتدرب عليه بالفعل. النصيحه التاسعه اللي انا عارف انك لو اتفرجت على اي فيديو ليا قبل كده فتلاقيني قلته فيها تقريبا، فانا بس هقولها بسرعه يمكن تكون بتشوفني لاول مره، وهي انك ازاي تجيب اسم العميل على اب وورك. فبالتالي لما تبدا كلامك معاه في البروبوزال بتاعك تكلمه باسمه. فزي ما كلنا عارفين ان اسم العميل من الخصوصيات اللي مش بيظهر ليك وانت بتقدم على وظيفه، الا اذا كان العميل ده لو نزلت تحت في صفحته ولقيته واخد تقييم من فريلانسر سابق هو اشتغل معاه، ولقيت الفريلانسر ده بيكلم العميل باسمه، فمن هنا هتقدر تلقط اسم العميل، ولما تكلمه بيه في اول بروبوزال بتاعك هيندهش بقى واللي هو ايه ده انت عارف المعلومه دي منين؟ ولو انت كنت سمعت المعلومه دي قبل كده فممكن تعمل نفسك مندهش اللي هو ايه ده انت جبت المعلومه دي منين؟ النصيحه العاشره، هو احنا ممكن نستخدم ميسي كلمه مفتاحيه بقى عشان نلعب في الظهور اكتر وكده. خليك زي ميسي قاعد هادي في حركته في الملعب، عارف امتى هيفتح سبرنته وهيجري وامتى هتلاقيه متخاذل بيتمشى في الملعب. هي مقدمه على 60 لازمه بس يعني رقم 10 بقى وكده، يعني بعيدا عن النصيحه اللي احنا قلناها فوق ديت يعني، بس المفهوم بتاعها انه استغل وقتك صح في شغلك. اعرف ازاي تبحث عن العملاء وتفلترهم وتشوف دول مناسبين ليك ولا لا، وحتى وقت ما يبقى معاك شغل باذن الله استعمل برنامج يحسب لك وقت شغلك اللي تركز فيه وامتى تفصل، ولما تفصل يبقى تفصل فعلا، ولما تشتغل يبقى تشتغل فعلا. انا عن نفسي معظم الاوقات وقت ما بشتغل هتلاقيني فاتح برنامج بمودورو، برنامج بظبطه نص ساعه ابقى فيهم في اقصى معدل تركيز ليا، وبعدها هو بيرن لي انه روح يا باشا خد لك 5 ل 10 دقائق كده ريست، روح بقى اعمل اي حاجه وتعالى عشان هنبدا نص ساعه ثانيه وهنركز جدا تاني. فانا بقسمهم احيانا اول نص ساعه بدور على عملاء وبفلترهم بسرعه وبشوف هقدم على ايه، لو لقيت حاجه عجبتني بروح اقدم عليها، بعدها البرنامج يرن لي افصل 10 دقائق بتوعي، وبعدين ارجع تاني ابدا شغل فعلي مع العملاء في البروجكتس بتاعتي اللي موجوده معاهم، وانطلق في نص ساعه تركيز تاني وهكذا. ولو عاوز تعرف بقى تستغل الحاجات دي ازاي احسن بالتفصيل ممل، فانا اول حد سمعتها منه كان من قناه علي وكتاب على اليوتيوب، شاب محترم لاقصى درجه، انا استفدت منه كتير جدا في فيديوهات على اليوتيوب، فجزاه الله خير الجزاء، وممكن تروح تسمع له وتشوف باقي فيديوهات. النصيحه الحادية عشر سريعا كده هي انك تخلي البورتفوليو بتاعك يتكلم بلغه الارقام، فبدل ما تعمل معرض اعمالك مكون من فيديوهات جامده تنين في المونتاج وبس، لا كمان حط فيها ارقام فيديوهاتك وصلت كام على اليوتيوب مثلا، كان معدل المشاهده فيها قد ايه، واستعرض مهاراتك ان المعدل ده معناه ان الناس مش بتزهق من الفيديو بتاعك بسبب ان المونتاج كان قوي جدا. او مثلا لو تعمل صور مصغره قناه اليوتيوب فاتكلم عن ان السي تي ار كان عالي جدا في السماء، اللي هو يعني معدل النقر على الفيديو بتاعك لما حد بيشوفه، قول والله ده وصل لكام في الميه في الثامب ديت، فهي كانت بتشد الناس، واتكلم بلغه الارقام. النصيحه ال 12 شهادات اب وورك، حاول تضيف شهادات تخص مجالك وموثوقه وتديك تقل في ان العملاء يشوفوك اكتر ولما يدخلوا عليك يقتنعوا اسهل بيك. مثلا جوجل ليه شهادات معتمده تبع موقع اب وورك، وهي الحقيقه شهادات مش صعب خالص انك تاخدها، يعني ممكن تذاكرها في يومين اصلا وتذاكر الاسئله بتاعتها وتدخل تمتحن الامتحانات اللي مليانه على الانترنت بالفعل قبل كده، وبعد ما تنجح باذن الله هتروح تكلم اب وورك وتقول لهم والله شهادتي هي يا جماعه، وهم هيضيفوا لك الشهاده على الموقع وهتبقى فيريفايد عن طريقهم اللي هي معتمده عن طريق اب وورك. لكن في شهادات معينه تبع مجال انت شايفها هتفرق معاك وما لقيتهاش موجوده على اب وورك، فممكن بنفسك تروح تضيفها مانيوال عن طريق انك بتنزل لاخر حاجه من تحت خالص وتختار انك تضيفها وهتلاقيها ظهرت معاك، بس للاسف مش هيبقى مكتوب اللي هي فيريفايد باي اب وورك. النصيحه الثالثه عشر، بدل ما تبقى مكسوف وانت بتطلب فيدباك من الكلاينت وتبقى عاوز حد يديك ال5 نجوم بس مقلق منه، مقلق تقولها له ازاي ومش عارف تقولها له وتوضح له المعلومه ديت، ممكن تقول له ده بطريقه غير مباشره عن طريق حركه لذيذه لما تنهي شغلك مع العميل، فتقول له انك والله بتحب ترجع كل كام شهر كده تطمن العملاء المفضلين ليك وتشوف هم شغلهم وصل لفين دلوقتي، وده بيحصل لما بتقرا الفيدباك اللي سابوها لك وقتها على البروجكت بتاعك، فتتمنى لو يقدر يسيبوا لك فيدباك بحيث انك ترجع تفتكر دايما شغلكم سوا وتشوفه في اي وقت لو محتاج اي مساعده ثانيه فانت هتبقى مستعد تعملها له على الرحب والسعه. عقل العميل في اللحظه ديت هو بيدور في دماغه انه ازاي يسيب لك احسن تقييم ممكن تفتكره بيه بعد كده، وغالبا كانت احسن التقييمات اللي خدتها على موقع اب وورك الحمد لله كانت عن طريق الحكايه دي. اما بقى يا صديقي النصيحه ال14 والاخيره وانا سيبها في الاخر
واهميتها شديده جدا اشترك في القناه واعمل لايك للفيديو الجميل اللي ظاهر لك دوت. وباذن الله في فيديو انا بكتب سكريبته حاليا عشان يكون مرجع لاي حد عاوز يحسن مستواه في كتابه البروبوزال للعميل ومش عارف يعمل ده ازاي كويس. وده فيديو انا بكتب فيه بقالي اسبوعين وواخد فيه امثله حقيقيه لوظائف تقيله الحمد لله انا اتقبلت فيها على موقع افور، وبوريك بسكرين شوت ايه اللي انا كتبته وكنت بفكر في ايه وقت الكتابه وكتبته ازاي، كنت بحط نفسي مكان العميل ازاي وحاولت اصيغ البروبوزال بتاعي ازاي. فاستناك تشوفه قريب باذن الله، واشوفك على خير يا صديقي وربنا يوفقك لكل خير، والسلام عليكم.